السلام خوتي وخواتاتي، نتمنى كاع تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. اليوم جبت لكم فيديو جديد نتاع cake chocolat، كيجي هائل ما شاء الله، بدون ياغورت وبدون حليب، كيطلع هائل ما شاء الله. واللي اول مرة يشوف القناة ديالي يتابونا في القناة ويفعل الجرس ويحاول يبارطاجي la vidéo باش يوصل لكل المتابعين. ما تنساوش ب like و commentaire ومرحبا بالجميع. وما نطولش عليكم la vidéo، ندخلوا الوصفة directe ان شاء الله. عندنا السكر سنيده، هنا عندنا 150 غرام، عندنا الزيت 150 غرام، عندنا هنايا جوج بيضات، عندنا كاس كبير ديال نسكافي، عندنا هنايا 200 غرام تاع فرينه، 20 غرام تاع poudre cacao، وعندنا جوج ساشيات نتاع خميره كيميائية، sachet حمراء جوج ساشيات. عندنا معلقه صغيرة ان شاء الله نديروها ديال الخل، الخل اللي ضروري كما تعودتوا معايا الكيك. عندنا لوز قوقو effilé للتزيين، وعندنا pépites chocolat حتى هي اختيارية، اللي بغى يعوضها بشوية مثلا شوية ديال الكركاع ولا شي حاجة يعوض. نمشيو للطريقة. الطريقة باينة، كنديرو البيض هو الاول وسنيده. انا حضرت شي 4 الكيكات، وانتم غادي نعطيكم الوصفة ديال كيكة وحده. كنضربو ديك البيض وسنيده مزيان حتى يبيض وداك ويتقال، وعندنا ديك سنيده تذوب مزيان، يعني خصو يتضرب مزيان مزيان مزيان. راه هنا فين راه اللعبة كما نقول. مورا كنزيد الزيت شوية بشوية وانا كنخلط، يعني ما كنتوقفش على التحريك. مورا كنزيد الكاس ديال نسكافي، اللي بغى يدير قهوة يدير قهوة، انا درت غير نسكافي. عندنا زدنا شوية خل، ديك ملعقة صغيرة ديال الخل، الخل هو اللي كي بحال المحسن حتى هو. كنزيد دوك النواشف كنجمعهم خطره واحدة، كنزيدهم شوية بشوية شوية بشوية وانا كنخلط. بالنسبة للخليط راه ما كيجيش ثقيل، كيجي خفيف شوية، فهمتوا. كنزيد ديك pépites chocolat، بغى يعوضها بالكركاع يقدر يعوضها، تقريبا كدير ديك 100 غرام ولا نتوما ديروا شوية بلا ما تعبروا ديك الكركاع ولا pépites chocolat، كدير شوية وصافي. كنجيب les moules ديال من بعد ما درت لهم الزبدة، وضروري كندير لهم واحد papier مانيلا من التحت، لا papier cuisson اللي كان عندكم من التحت، باش كتسهل عليكم المأمورية ملي تبغيو تخرجوا من الفران. كنطيبوا على 160، انا داري 45 دقيقة. وكندير الخط نتاع الزبدة، الزبدة ما دايبه ما والو، غير كنضربها شوية كنديرها في ال cornet صافي، كنديرها الوسط. وكندير هنا قوقو effilé ديالي. التزيين كيبقى على حساب الرغبة ديالكم. غادي تفرقع اللي كتجي الوسط، كتعاونها يعني الزبدة باش تفرقع الوسط، كيجي الكيك ديالكم ما شاء الله زوين وتبارك الله، يعني اقتصادي هذا. يعني تقريبا ال moule هنايا فيه 20 سنتيم. وبالنسبة للوصفة تلقاوها ان شاء الله في صندوق الوصف. صافي الشي كي كتسهل عليا المأمورية، في ساعة كيتحيد لي داك الكيك من ال moule. انا طيبته على 160، خدا لي ديك 45 دقيقة. نتوما كتشوفوا بالموس في الوسط واش طايب ولا خطا، كتلقى طايب خرج الموس ناشف تعرفوا بلي طايب، خرج شوية داير هاي تعرفوا بلي خصو شوية طياب. صافي كدير هنا ال nappage، انا درت شوية confiture، كان عندي confiture اللي واجد، درت confiture اللي عنده ال nappage باش يدير ال nappage. صافي ملي كندير ال confiture كتقطعوه، بغيتو تقدموه هكا اللي بغيتو نتوما، وكيجي اقتصادي ما شاء الله. جوج ديال البيضات كتخرج لكم واحد ال moule فيه 20 سنتيم، 20 18 سنتيم، من 18 20 سنتيم ما تفوتوهش. هنا عطاتني درت على حساب 4 الكيكات، درت وحده كبيرة كيجي ما شاء الله لداخل رطب رطب ما شاء الله وما معجنش. وتا ديك القهوة كتعطيه واحد المذاق رائع. وبالصحه والراحة. ديال الرز حسنها في الاخير. وما تنساوناش بالدعم ديالكم، راه بالدعم ديالكم باش كتحفزونا وتخلونا نزيدو جديد.